القصة بتبلش مع إيميلي اللي راحت على نوع من مصارعات سرية لتلاقي الحارس الجديد تبعها. بعد ما شافت المصارعة وشافت الفائز الأخير انبهرت كتير بأداء راين. عشان هيك بعد ما خلصوا كل الناس من هنيك إيميلي قربت على راين وعرضت عليه شغل حارس شخصي عندها، غير إنها قالت له إنه الراتب منيح كتير. كمان إيميلي وضحت لراين إنه الشغل مو بس حماية لإلها، لازم كمان يحقق كل طلباتها. هون إيميلي قربت كتير من راين ووضحت له عن شو عم تقصد بتحقيق كل طلباتها. راين بدل ما يبعد رد على إيميلي وقبلها بقبلة قوية. بعد شوي راين قال لإيميلي إنه موافق يشتغل معها كحارس شخصي، بس إيميلي قالت له إنه لساته مو متوظف ولازم قبل هيك يعمل اختبار. إيميلي أخدت راين على مكان فيه طاولة مشتعلة بالنار وفي نصها خاتم. هون إيميلي شرحت لراين إنه ليضل متوظف لازم يطلع الخاتم من جوات النار. رغم الألم الكبير راين قدر يطلع الخاتم ويحطه بإيد إيميلي وقال لها إنه قادر يعمل أي شي ليحميها. بسبب هيك إيميلي قالت لراين إنه هلأ صار متوظف وفيه يبلش شغله كحارس شخصي تبعها من بكرة. بس ما كانت بتعرف إنه راين ما بده مصاري ولا جمال إيميلي، هو كان عنده نوايا تانية. إذا بدكم تعرفوها أكيد لازم تخلصوا الفيديو للآخر. من زمان لما راين كان صغير أمه انقتلت على يد أبو إيميلي يلي رح نسميه أودولفو. أودولفو نجح وما راح على السجن على جريمته. هلأ راين وأخته بعد ما ورثوا شركة كبيرة بدهم ينتقموا من أودولفو، وراين خطط يستخدم إيميلي لأنه فكر إنه أودولفو أب حنون وبيهتم ببنته الوحيدة. بس راين كان بعيد عن الحقيقة. بالليل لما رافق إيميلي على البيت لاحظ العلاقة الغريبة بين إيميلي وأودولفو يلي بتبين لنا إنه أودولفو منزعج كتير من إيميلي. لما أودولفو شاف إيميلي جنب راين بلش يقول لها إنه مو موافق على الحارس الجديد تبعها وكأنه غيور. إيميلي حاولت تهدي أودولفو، بس هون أخت أودولفو ومرته الجديدة يلي هي بمثابة زوجة أم لإيميلي، لأنه الاثنين ما بيطيقوا إيميلي قرروا يتدخلوا بالكلام وبلشوا يحكوا أفكار بأودولفو وقالوا له إنه إيميلي بنت سهلة وإنها أكيد كانت مع حارسها الشخصي وإنها يمكن اختارته لأنه حبته ومش لأي سبب ثاني. بسبب هيك أودولفو قال لإيميلي إنه ما بده يكون عندها أي حارس شخصي ولازم تكون متأكدة إنه ما صار بينها وبينه شي. إيميلي لحتى تهدي أودولفو قالت له إنها اختارت راين عشان قدراته بالأمان، وإذا ما صدقها فيهن يروحوا فوراً على المشفى ليعملوا فحص ويتأكدوا إنه ما صار شي معهم. وكان واضح إنه هالنوع من الفحوصات إشي معتاد بالنسبة لإيميلي وكأنه كل مرة بتعمله. بالنهاية إيميلي أضافت إنه أخت أودولفو ومرته بس كانوا بدهن يزرعوا مشاكل بينهم. هالكلام خلى أودولفو يهدأ شوي بالنسبة لإيميلي ومسألة الحارس، وخلى راين يكمل شغله معها. هلأ أودولفو صار كل غضبه على أخته ومرته، وهالشي خلى أخت أودولفو تزعل أكتر على إيميلي، فقررت تحط بالغرفة تبع إيميلي نوع من المواد المخدرة يمكن بالهواء أو شي، والهدف كانت تخلي إيميلي وحارسها يضلوا مرتبكين وينقادوا لرغبتهم. ليوم تاني تجيب أودولفو للغرفة وتشوف إيميلي عم تقبل حارسها. بس أخت أودولفو ما كانت متوقعة إنه أول ما توصل على الغرفة رح تشوف إيميلي عم تقبل حارسها بشكل واضح جدا. فوراً بلشت تصور، وإيميلي بدل ما تخاف ابتسمت وأخدت راين على غرفتها. وبسبب هاللحظة راين فهم إنه إيميلي بدها ينكشف قصتها عن قصد، فسألها عن ليش عملت هيك. إيميلي قالت له إنه كان عندها خطة وبدها تحمي حالها من كل الناس يلي دايماً عم يحاولوا يضروها. بعد هيك طلبت من راين يساعدها يخترق تليفون أخت أودولفو، وراين استخدم مهارته بالكمبيوتر. بس بعد ما خلصوا هالمهمة بلشوا يقابلوا بعض، ولحسن الحظ بالوقت اللي كانت أخت أودولفو ومرته على وشك يدخلوا الغرفة راين فهم الموقف وطلع من الغرفة قبل ما ينكشف، وإيميلي بس مثلت إنها تعبانة ونايمة بالسرير. ولما شافت إنه ما قدرت تمسكه أخت أودولفو حاولت خطتها الثانية، قررت تورجي الفيديو اللي المفروض إيميلي وراين عم يقابلوا فيه بعضهم، بس بدل ما يطلع هالفيديو ظهر فيديو فيها هي عم تدخل رجال كتير للبيت. هالشي خلى أودولفو يعصب كتير عليها وطردها من البيت وهو بيصرخ إنه ما حدا يلمس إيميلي إلا هو. وهاد كله كان كتير غريب. بالليل بعد ما إيميلي نامت
أودولفو دخل على غرفتها ولمسها بطريقة خلتها تحس بخوف شديد كبير. لحسن الحظ بهالوقت وصل رايان وابتكر أي حجة ليخلي أودولفو يروح. وبمجرد ما راح أودولفو، إيميلي صارت تتوسل لرايان إنه ما يتركها لحالها وإنه ينام بغرفتها هالليلة. رايان وافق بالنهاية. لحتى هالوقت إيميلي كانت كتير خايفة من يلي أودولفو ممكن يعملوه فيها، لأنه قبل هيك شافته عم يشم ملابسها وأشياء حرفياً يعني بدون ما أعطي رأيي فيها. أما أودولفو بعدين صار بمكتبه وشفناه عم يحكي مع صورة أو شي ثاني، بس المهم إنه أم إيميلي كانت توفت من زمان وما كانت مجرد وفاة طبيعية. أودولفو هو يلي خلص عليها. ومو بس هيك، هو خلص عليها قدام إيميلي، لأنه كانوا متزوجين فترة، ولما اكتشف إنه أم إيميلي كانت بتخونه وإنه إيميلي مو بنته الحقيقية حبسوها وعذبها أيام كتيرة. أكيد أم إيميلي قالت له إنها ما حبته أبداً وإنه زواجهم كان مجرد إجبار، وبالآخر هو خلص عليها واحتفظ بجسدها مجمد. وإيميلي مرات كتيرة طلبت منه يرجع لها جسد أمها كرمال تدفنها، بس أودولفو رفض. ثاني يوم إيميلي راحت على نوع من الحدث، وبعدين شخص حاول يخلص عليها، ولحسن الحظ لأنها كانت مع رايان ما ضل رايان لحظة خطر بحياته لينقذها. وبمجرد ما أوقع الشخص اكتشف إنه هالشخص وقع له جهاز تسجيل. بعد ما حمى رايان إيميلي كانت ممتنة كتير. رايان شاف العقد وحسه كأنه بيعرفه من قبل، أو إنه هذا العقد كان لعند أمه. نحن ما رح نتعمق أكتر بموضوع هذا العقد، بس يلي لازم تعرفوا إنه أكيد هالعقد كان لأم بطلنا. لما شاف رايان العقد فهم إنه أم إيميلي وأمه كانوا أصدقاء. ممكن تحسبوا هالشي يخلي رايان يفكر بانتقامه أو حياته، بس لا، هو ما اهتم، قرر يكمل يستخدم إيميلي بخططه. بعدين إيميلي ورايان وصلوا على بيت أودولفو، وهنيك إيميلي فرجت رايان التسجيل يلي سمعوا فيه زوجة أودولفو عم تطلب من الشخص يلي هاجمها إنه يخلص على إيميلي. هالشي عصب أودولفو كتير، وبدون ما يهتم إنه مرته حامل صار يخلص عليها بكل وحشية، وبلش يكرر كلامه ويقول إنه ما حدا يقدر يلمس إيميلي إلا هو. هالشي صار كتير غريب. مرة تانية أودولفو حبس مرته يلي رح نسميها ريتا، وقال لإيميلي إنه رح يعمل لها حفلة عيد ميلاد 20. أكيد إيميلي ما بدها يوصل هاليوم لأنها بتعرف شو ممكن يصير معها. ومع مرور الوقت أودولفو صار بيحكي لإيميلي إيه صار وقت حفلتك، بدي تشوفي 20 سنة تبعك، وبالنسبة لهالوقت تقريباً الكل بالبيت عارف شو رح يصير بهاليوم. إيميلي كانت كتير خايفة من هالشي، صارت تفكر بالليل إنه إذا رح تتعرض لهالشي من الأحسن يصير مع شخص بتحبه فعلاً. فقررت تستدعي حارسها وقبلته بشغف، ورايان طبعاً رد لها بنفس الطريقة، وبالنهاية صاروا قريبين كتير ببعضهم. صاروا يقضوا كل يوم سوا، ورايان بيعطي إيميلي دروس لتتعلم تدافع عن حالها. وطبعاً رؤية هالشي وإيميلي سعيدة وقريبة من رايان ما عجب أودولفو أبداً. يوم من الأيام صار معصب كتير وقال لرايان إنه ما بده يكمل يكون حارس شخصي لإيميلي، بس رايان ما بده ينفصل عن شغله لأنه بعده ما بلش خطته للانتقام. فبشكل يائس حاول يقنع أودولفو وقال له إنه عنده معارف بشركة مهمة وممكن يقنعهم يستثمروا بأعمال أودولفو. هالشي عجب أودولفو لأنه طموح، فوافق إنه رايان يكمل كحارس شخصي لإيميلي وبلش يعامله أحسن. مو بس هيك، حتى إنه هو طلب منه يكون مدعو لحفلة عيد ميلاد إيميلي 20. هيك رايان إجا مع أخته للحفلة. بهالليلة كانت خطة رايان وأخته إنه رايان يتسلل لغرفة سرية لأودولفو يلي فيها كل الأوراق يلي بتثبت جرايمه، ليقدروا بعدين ينزلوها على السجن وينفذوا الانتقام. يعني بكل بساطة هدف رايان كان إنه بس يدخل أودولفو على السجن ويتعاقب على أفعاله. بس لما إجا الوقت رايان يتسلل الغرفة قدر يدخل، ومع هيك لأنه كان عارف شو راح يصير لإيميلي بهاليوم قرر يحطها قبل انتقامه. سوى إنذارات الأمن بالغرفة ليصير فوضى ويشغل بال أودولفو. بالفعل بعد تفعيل الإنذارات صار في فوضى كبيرة، وكادت حفلة عيد ميلاد إيميلي 20 تنلغي. بعدها أودولفو دخل على غرفة إيميلي، وكانت إيميلي خايفة كتير، بس بهالوقت وصل رايان وقال له إنه لازم يتأكد من الأمور الأمنية بالغرفة
وهالشي خلى أودولفو يبعد عن إيميلي. هالشي خلى إيميلي تفهم إنها لازم تعمل شي بسرعة لتخلص من هالموقف، لأنه لحد هاللحظة كل محاولتها للهروب ما نجحت. إيميلي قررت إنه الطريقة الوحيدة هي تنتقم من أودولفو، فراحت تدور على ريثا بالمكان اللي كان أودولفو حبسها فيها. بس هنيك اكتشفت إيميلي إنه ريثا كانت زعلانة كتير، لأنها كانت مفكرة إنه إيميلي بدها تاخد كل فلوس أودولفو وما تترك شي للولد اللي كانت حامل فيه. إيميلي فسرت لريثا إنه هاد أبدا ما كان قصدها، وإنه كل اللي بدها إياه هو إنها تبعد عن هالمكان، وإنه أصلا ما لها حق بشي لأنه هي مو بنته أصلا. هالكلام فاجأ ريثا كتير. بعدين إيميلي كملت وشرحت لريثا إنه أودولفو فعلا ما بيحب حدا حتى أولاده، وورجت لها فيديو كيف أودولفو خلص على ولده الثاني اللي ريثا كانت حامل فيه قبل زمان. هالشي عصب ريثا كتير، وقررت إنها فعلا رح تنتقم من أودولفو، بس وقت ما حاولت كانت كأنها عم تعطي إشارة لأودولفو. فأودولفو اكتشف وحاول يخلص على ريثا بعد ما ريثا وقعت على الأرض قبل ما إنه هو يخلص عليها. كأنها حاولت توصل لأودولفو بإنه إيميلي هي اللي شجعتها على هالانتقام. هالشي خلى أودولفو يعصب أكتر. أودولفو شو سوى؟ حبس إيميلي، صارت بإيديه بالضبط بنفس القفص اللي كانت أمها محبوسة فيه. لما راين عرف هالشي راح سرا ليشوف إيميلي، ولقى إنها بوضع كتير سيء. اعترف لإيميلي إنه بالأول اقترب منها لأنه بده ينتقم من أودولفو، كان عم يستخدمها، بس هلأ هو فعلا حبها وناوي يعمل أي شي ليحررها. إيميلي عصبت بالبداية، بس بالنهاية اعترفت له إنه هي كمان حبت راين. قبل ما يقدروا يحكوا أكتر أودولفو وصل وراين هرب بسرعة. إيميلي طلبت من أودولفو يتركها تروح، بس فجأة حست بالغثيان، وواحدة من الموظفات أودولفو قالت له إنه يمكن إيميلي حامل. أودولفو سوى فحص إيجابي، فعصب كتير وطلب من الطبيب يعطيها حبوب إنها تشيل هداك الولد اللي ببطنها. بس أودولفو كان عارف إنه إيميلي ما رح تقدر تاخد الحبوب، فأخذها للمخزن يلي فيه جسد أمها وبلش يهددها. إيميلي حاولت تحمي جسد أمها قد ما تقدر، وأودولفو قال لها إنه رح يتركها إذا أخذت الحبوب. إيميلي قبلت تاخد الحبوب لحماية أمها، وبمجرد ما صار هالشي شكل كأنه أودولفو رح يتركها بسلام، لكنها استغلت الفرصة وحرقت المخزن، وقالت لأمها إنه على الأقل هيك أودولفو ما رح يقدر يأذيها مرة ثانية. بس لما إيميلي حاولت تطلع من المخزن اكتشفت إنه أودولفو حبسها. مو بس هيك، المشكلة إنه أودولفو كان مليان المخزن بعناصر كيميائية خطيرة، وإذا تلامست مع الحرارة بتطلع غازات سامة كتير ممكن الإنسان يتوفى بسببها. لحسن الحظ راين والمساعد تبعه اللي كان الظاهر إنه هو طبيب اللي عطى إيميلي الحبوب كرمال إنها ما تضل حامل وتفقد جنينها وصلوا، وراين على طول قدر يكسر قفل الباب ويحرر إيميلي. أودولفو حاول إنه يخلص على إيميلي، بس راين حمى عنها وطلع الطلقة بإيده. أودولفو كمل يوجه السلاح على راين، فإيميلي لحتى ما يصير شي براين هاجمته، بس هو مسكها مثل ما مسك راين. ومع هيك لما أودولفو صار بيحكي كلام شرير إيميلي قدرت تتحرر منه، وهذا أعطى فرصة لعمال راين يمسكوا أودولفو ويوقعوه على الأرض. بنفس الوقت راين كان دخل الغرفة السرية لأودولفو وطلع معه كل الأدلة عن أفعاله السيئة وسلمها للشرطة، وبهيك أخيراً أودولفو اتخذ على السجن، وراين وأخته أخيراً نفذوا انتقامه. أما إيميلي المسكينة أخذوها على المشفى، وهنيك قالت لراين بأنه هي حامل منه. راين انبسط كتير وقال لها أنه بيتمنوا يصيروا مبسوطين في حياتهم المستقبلية، لأنه بالرغم من أنه طفولتهم الصعبة هلأ قادرين يعطوا ابنهم حياة سعيدة ومستقبل مشرق. إيميلي وافقت الرأي وقالوا لبعضهم أنه بيحبوا بعض. وبعد شهور شفنا راين مع أخته بصالة الانتظار بالمشفى، وفجأة طلع الطبيب ليخبرهم إنه ممكن يدخلوا يشوفوا إيميلي والتوأم اللي ولدتهم، لأنها مو ولدت طفل واحد، لا ولدت طفلين. وبهيك تنتهي القصة لليوم. الصراحة حرفيا عشان صريحة معكم، هاد أكتر ملخص استمتعت وأنا عم بشتغل عليه، لأنه في نظري ما كان مجرد شيء. حرفيا بتحسوا إنه كل ما عم تتفرجوا الملخص عم تنصدموا أكتر زيادة، كأنكم عم تسمعوا قضية، يعني مو كأنكم عم تسمعوا ملخص. إذا عجبكم الفيديو حطوا له لايك، فعلوا زر الجرس كل ما يوصلكم الفيديوهات اللي أنا عم نزلها باستمرار، كمان اشتركوا بالقناة
وكانت معكم آيلا كوين من قناة ملخصات آيلا كوين. أشوفكم بالملخص الجاي بإذن الله. باي باي، بحبكم.